بتا حق أملاخ بتا حسودي نخبرو كوسخة أملاخ حق مخاطر المسكين كأخا كسيل كامو رجيل كسيل الرأي بتا حق أملاخ أبلع حق أملاخ أبلع على مخان مسكين تسمعني أبلع على مخانو رجيل بتا حسودي نخبرو كوسخة أوكي أنا محسوين نخبرو كوسخة بتا نطلع أرادا غدا قالوا سلمت هذا أنا كم حاط وين أزغل لا حسب يصير حسب يصير أبدي تسمعني هل حساو أنت فينو كم حاط كفرد قديت هذه حساو ندحر كوينو حساو لا هجا تحت عزلارة سلمت هذا أنا كم حاط كوينه قصر كم حاط كوينه يقصر ده زفرد من بربلاله أنا حاط إيه أيكون أنزل زول لا حساب مر أيوة أنا حساب ترى يوسفة وجني إذا سلمت تبدل يعني حسب ما خمسة إلا خالد ترجم النبكة سمعنا ما يوسفة تردأني أبزي سب ود سب سه حسب حساو سلزخونه قدوس هيكون نسب مش ده هو شكون يقول أبزي حجي الزارب زلوا باولوس يا راي إذا عينت رأي وريد له دي الزارب زلوا ويس حسابه يذهب زلوا هاتا يسيف وين عيدي تقدر فين مسوم حساب يسيف عيد كل ضمني هالسخاء تكتيكنا توما تغيرنا كلنا قرف بايت ربشي من برحسابه قرف بايت ربشي نو أو هرد دومي أنا سلسلت عليها أنا يدخلت أمي سيف حنساب طوي ويلي بلك هذا لكو حنساب ندو تهون كي أخي بليز تهي قدرة حاجة فتنيه مش نعها حنساب قدرة حاجة زكا كل أنا مش حنساب دي بالكاينعو أي تربشي حنساب أنا هم اللي سألوا كويد بلك هذا لهم أنت تغيرنا كلنا تربشنا كلها لا أبزي سايبربو حنساب ندو رجل مسؤول الزارب عندنا لا قتل ما يوسفة تايب لك كان لك ذا حساب زي أتري عدد الخدي ذا حساب زي رأي أنا تسلم أنت كاتب زلا خمسة وسدة كوس دالي حزن محجي حزن متخذ كان اللي بيجبره كم تسمع فات مع إنه منعي حنت وسيلة حنت تقدر هذا سب حاسة وأنت فين بحسوت في الردي هو ده حسوا يقول له أنا سلمتك كم حسوا فين في الرد زبل نقول له فين يقول حق خونا له هو تصبح حجي تميعك له حسب راح إيش يرى هذا أوكي حنتي كم بنقص قبرات دلهو تردد أن نطرح زي باولوس يزارب زلو مش ده هو ناي باولوس زرباي مش هو أبو زربا سب حساو سلذقونه سب قدوس هيكونوا مش ده لا حساو نمتى يبرالو كقال سألك خالك جنرالي بزنا كسر حساب يكون كان طيب أملاك قدوسي مش ده أملاك قدوسي سب قدوسي من يقدسون سب قدوسي بفتاطرو من يمد قدسون بفتاطرو كابتن سب جنا حساو مخانو يرخب كل سب حساوي مش حاتاتني أنا مقلاتي كل سب حساوي هو أبو سلازم قدس هيكون سب أملاك غير قدسي قدس تاي مالتي سب حساوي قدس تاي مالتي قدس تاي مالتي نرادا ناي قدف يوسف قدس تاي مالتي حسابات كتراح يكون كيد زلك يوسف لا تمسخ قدس تاي مالتي لا ابنت حصر زربا خدغركا أملاك هيحسوني مش ده هو سلازم حسون قدس هيكون واي يوسفة تقرنيا إذا هذا المخو أنا وأنت تقرنيا ده هو أبكر كراينته حجي تايب لك الله أنا كو حسابات كله تاني لقزم عكا تاني دحان سمعني حجون سمع نمو حجون سمع أنت حق أملاك حق أني إمشي ده